بعد وقت يمي انت وانا مشتاق بعد وقت وهذا وقت الفراق بعد وقت يمي انت وانا مشتاق بعد وقت مو هذا وقت الفراق اشتاق لك وقت هواك يتداين دموع النار يا نهر مذبوح شلون ما صدق يموت الماء قالوا لي بس ما صدقت يا صاح دليني باب النسيان حتى انسى جنة صحبة بعد وقت ليش تموت السنة بعمرك عرسة ما صدق مني تروح يا صاحبي بعد وقت ما صدق مني تروح يا صاحبي يا صاحبي بعد وقت لا تمشي مو باكر عيد هذا الوكيل يفتر علي يشيري بعد وقت لا تمشي مو باكر عيد هذا الوكيل يفتر علي يشيري ناديتك ورد للصوت باقي الورد جف الموت بعدك بعمر الورود وينك وين التابوت كل شي بحياتك كان يحزن ظهر الماء لشيعتنا بس الصور ظلت ببيت افتدر الحزن بعدك ويا طش الضعن وتفارق وعزازنا بعده وعلينا الله طش الضعن وتفارق ويا وعزازنا بعده وعلينا انا برض النجف دفنا وليد ويا وغير المدامع ما حصل يا عينا يا شي يقول الأخو اشتاقت لروح تريد ملقى يا هنا واسفل مثل شخصك فقدناه يا ابنه ويا ابنه ويا فقد الاخو انا فقد الاخو يقتل يحل ناس يومك كلف ويشيب الرايس انا ما تفجعني ولا القلب جالس والله ما انت ما تفجعني ولا القلب جالس انا اشبعها ضميا ما لك اخوان انا هذا الوقت يراد العوان والله شالت محنتهم من زمان خويا يرتاح قلبي من تمرون اخوان عزاز وما يهون اي صادق الله
بس خلها للحسين لا توصل للجزع ترى أبطل. للأخو الأخو غالي وعزيز ودم دمي الأخو غالي وعزيز ودم دمي يا نبي ريحة أبوي وريحة أمي أشوف النجمت ويزيل أمي إيش حالات الدنيا لما نشان يمشان يمشان ويطشرنا الوقت كلمان مشايا لأهنا وقلب النوح والمذبح حلا إلى حلا لنا لا راح الأخو ماكو أنا لا رايح الأخ ماكو بداية لا أنا يا محلى الأخ ومحلى دلالة دلالة الله يا محلى الأخ ومحلى دلالة قالت وأنا حي وأنا على ابن أم كثر وني الله على ابن أم على ابن أم على ابن أم كثر وني وانا حيا يا وجميع عضاي حلمات ويا وانا حيا وانا حيا وانا حيا تنام الناس يا خويا وانا حياي انا بتاني يا خويا تمر علي يا انا بتاني يا خويا تمر يا يا مالك ثار الاخت تحرق يا نار يا نار يا خويا والدمع حق لا تجار يقول لك اخوك هادي مهدي ماهر مهند علي قلوا لك خويا من شفت خليانة دار يا خويا خليهم يبجون في روحكم خليهم يبجون أي بخويا مالك دار الأخ من بعيد دار من الأخو داير الأخ من بعيد ناحيت وجنها علي اليوم صاحت خويا العشرة ويا الأخو يا ناس راحت خايب يا عازتك ما حد يسدها اي والله خويا يا عازتك ما حد يسدها خايب خويا وحشة عيالك من يردها يا خويا خويا اليوم سابع عايف الدايا وعايفنا يا مالك شن الاسباب خايب خويا عادات اللي يسافر قبل الموت يودع عزاز قلبه وكل الاحباب خايب غفل من عدنا اللي شمشيت يا اخوي او عفت بين الجروح وحر الاصواب يا ابن امي خايب بعدنا بعازتك اي والله يا اخوي بعد ما اشوف وجه راح خايب بعدنا بعازتك اي والله يا اخوي خايب وعلى فراقك دليل من العظم ذاب يا اخويا
خيبوا جيرانك يا خويا عليك يبجون ويذكرونك يا خويا من الاطياب يا خويا. بعد شنو قلنا لخيك؟ قلنا خويا سامع يوم لك غايب علينا ويا سامع يوم ولك غايب علينا خايب ننتظر تجي لو ما تجينا على امر الله يا اخوي احنا ايش بدينا. بعد اقرا لك هاي الابيات وانا بخدمتك خويا خويا ابونا مو بالتراب من نص القبور ويا ريت القبر بقلب محفور يا خويا. اسمعها زين هاي خايب معذور اليوم على الخوة معذور يا ابن خايب يا الفاقد اخو بالله تقابلني الفاقد اخو بالله تقابلني تقابلني وجنازة عزيز القطرت عني وراح الحيل من راح الاخو مني خايب شي صبر دليل الراحة وعزاز تانين بالله وينك هاي جناز الوالدة الوالدة شو تقول؟ تقول له يماه يماه ربيته بدي وكبريته ويا ذاك الدلال الدلليته خايب ما محصول راح وما حظيته. يواسيكم بهاي الابيات ابيات الختام طبعا هواي يجون يا جماعه والوقت ضيق جدا يواسيكم ابو حيدر الصبيحاوي يقول لكم ويا راح تشال للشدات ذخري ويا عشت وياه احلى عمري خويا شم بهدوم ساعة ودمع يجري خويا منين اجيب انبع الصبر يا خويا خايب عضيد وخلى دمعات تلالي بغلات الروح واكثر عد غالي خايب خويا وصرت حالي اليتيم خلاف حالي ودورك بين ربعك ماكو تالي مقطوع بيته وعلي يظلموا هند الصهر بيته ويا عادة الميت يحضرون اهله هذا جايب ماي هذا يغسله.